انت لحالك. اسمع اسمع اسمع. اي. انا شوف، لو تدري ايش قد احبك، انا حتى اسمك راح ادق على قلبي. تدق اسمي على، لا يا خال، الله عليك، صدق كذي بيروح يشوفوه اهلنا. تدق اسمك على قلبي ويلي. لا. والله. هذا على بختك. هذا ليث شو يقول؟ يقول والله الخاطر العقال الحكم طايح. كفو. اي والله. اهلنا وناسنا فخرنا انتم، تحياتي الكل تابع. متابعين. إيه، هذا ليث الامريكي، إيه هذا من ربعنا غادي، عنده تريلات وعنده معامل ما تجص بنيويورك. تاج على راسي كل انسان طيب مثلكم يا بعد قلبي. الله يحفظك ويسلمك، وتشرفنا بيك، وان شاء الله أبو ربي عماد. يرزقك بجاه النبي. لك معزة بالقلب والله، انت وكل اخوانك. يا بعد عمري، يا الله. حياك. مع السلامه، الله يحفظك. هلا يا اخوي. يا ولد، اترخص من عندكم، هذا عمي دز علي ابنه على مود العشاء، الساعة نصعد فوق، هم انا ابوك مسوي له سمشايه بقد اسم الحصيني، ايه هالقدوت، هذاك اليوم عازمنا عليها ثمان تجص بنيويورك. تاج على راسي كل انسان طيب مثلكم يا بعد قلبي. الله يحفظك ويسلمك، وتشرفنا بيك، وان شاء الله أبو ربي عماد. يرزقك بجاه النبي. لك معزة بالقلب والله، انت وكل اخوانك. يا بعد عمري، يا الله. حياك. مع السلامه، الله يحفظك. هلا يا اخوي. يا ولد، اترخص من عندكم، هذا عمي دز علي ابنه على مود العشاء، الساعة نصعد فوق، هم انا ابوك مسوي له سمشايه بقد اسم الحصيني، ايه هالقدوت، هذاك اليوم عازمنا عليها 8. عجبك ده روح، حرام، ذاك اليوم مسوي لنا مرقه مال جراد. يلا يا ولد، اعذرونا يا ولد، والله عمي عازمني، خلينا نروح نشوف ايش حيحط لنا اكل. امانة الله، اللي يحبني، اكو نزلت فيديو هسه، وهذا الفيديو جدا مهم الي والعملي، اللي اريده من عندكم تطبون عليه، تعلقوا له وتسووا له اعاده نشر. اول فيديو هذا يخصني ويخص عملي، فهاي وقفتكم ما انساها الكل، وتضيفون هنا ليث اخويا واللي بصفة هماتي، انا يستاهل يا ولد، وخر على.